وجئنا في يوم كان الجو فيه باردا جدا وشتاء ورعد، وكان هو نائما على الأرض بجانب السرير الذي أنا نائمه عليه. قال لي: هل يمكنني أن أنام بجانبك؟ الجو بارد وأنا أشعر بالبرد جدا. فقلت له: نعم، لا بأس، قم تعال. وبصرحه كنت أتحكم في نفسي بصعوبة بسبب تصرفاته الغريبة وفجاه ودون إنذار. وجدته، وقبل أن أخبركم أريد أن أقول لكم أنكم اشتركوا في القناة ليوصلك كل جديد. لنكمل قصتنا. هذا أخي من أبي من أمره أخرى غير أمي. بصراحة كان أبي يريد ولدا لأننا 3 بنات، لذلك تزوج على أمي بعد مشاجرات كثيره. طبعا أمي لم تكن موافقه على شيء مثل هذا أبدا، لكنه استمر في أخبارها أنه يريد ولدا وأن هؤلاء الأولاد يجب أن يعتمدوا عليه عندما يكبروا، ولا بد أن يكون لهم أخ. وفجاه تفجأنا أن والدي تزوج ولم نعرف أنه تزوج إلا عندما كانت زوجته حامل، وأخبرها أنه تزوج وزوجته حامل في ولد. بصراحة أمي في ذلك الوقت تعبت وزعلت كثيرا منه، لكن بعد أن ولد الطفل ومرت عده سنوات توفيت والدته في ذلك الوقت. لم أكن أعرف كيف أشعر، فلم التقي به من قبل، لكن بصراحة رأيت مره مع والدي. وعندما تحدث والدي مع أمي قال لها أن الطفل أصبح يتيما، فوالدته توفيت وليس له أحد. أمي كانت مقطوعة من شجره، ولهذا أرضت أن أحضره هنا ليعيش وسط أخوته، وأن تربيه مثل ما تربين أولادك. أمي في ذلك الوقت قالت له: أين سينام هؤلاء بنات؟ فقال لها: لا، خلاص، بناتنا سيتزوجنا ولن يبقى سوى البنت الصغيرة. وما المشكلة؟ فقالت له: نعم، هو أخوها، لكنه لم يتربى في وسطنا، لذا يعتبر غريبا عنه. لكن والدي حاول إقناعها بشيء آخر، فقال أنهم أخوه، لكن أمي كانت ترى ما لم يره أحد. فقالت له: خلاص، سأزوج البنتين ثم يأتي بعد ذلك. فقال لها: طب ما هو يمكن أن يأتي حتى لو نام هنا على لاريكا في الصالة حتى تتزوج أخواته البنات. وبالفعل جاء إلى بيتنا. بصراحة كان الولد وسيما جدا ويحب من أول نظره، لكن لم أكن أنظر إليه كخي، بل كنت أشعر بإعجاب أنا مشدوده له ولا أعرف كيف، لكن هذا ما شعرت به. كنت أحاول لا أتكلم معه كثيرا، حاولت قدر الإمكان الابتعاد عنه. وبدت أختي تتزوج واحدة تلو الأخرى، وأصبح البيت فارغا ولم يبقى فيه سوى أنا وأبي وأمي وأخي. بصراحة في ذلك الوقت قال أبي إنه سيدخل لينام بجواري على السرير، لكن أمي رفضت وقالت له: لا يمكن أن ينام في الغرفة، لكن على السرير مع ابنتك لا يصح. قال لها: أقول لك يا أمي هؤلاء أخوه. قالت لهن أيضا: هذا لم يتربى مع ابنتي، لا يعرف شيئا عنهم. وافق أبي، وبدأ أخي يفرش الأرض بجانب سريري وكان ينام هناك، لكن بصراحة كان ينظر لي بطريقه أشعر أنها كانها ستاكلني بعينيه. وبدت السنوات تمر ونحن على نفس الحال، لكن عمري لم أشعر أنه أخي، أو يمكنكم أن تقولوا لم أتمنى يوما أن يكون أخي. كانت أتمنى أن يكون ابن عمي أو ابن خالي، أي شيء غير أن يكون أخي. في ذلك الوقت كان عمري 19 سنه، وهو كان عمره 22 سنه، يعني قصد أنني كانت في 21 وهو كان في 19. وبدانا نتقرب، وبدا هو أيضا يقول لي أشياء ويخبرني بما يراه، وكان يريني صور أشياء على الهاتف، لكن كانت أخاف أن أحكي لماما أو بابا. كنت بصراحة أخاف أن يطردوه من البيت. كانت أريده أمام عيني طوال الوقت، وكانت دائما أجلس معه وأتحدث معه. وفي إحدى الليالي كان الجو باردا جدا أكثر من اللازم،
وكان هناك شتاء قاسي، ووجدته يقول لي أقول لك أنا بردان جدا والجو بارد جدا، هل يمكنني أن أخرج وأنام بجوارك على السرير؟ وأنت في جانب وأنا في جانب. فكرت قليلا ولم أكن أعرف ماذا أقول له. قلت له طيب وما المانع، وفعلا خرج ونام بجانبي على السرير، وكان هو في جهة وأنا في جهة. لكن بعد قليل بدأت أشعر بشيء، وبدأت أشعر أن يدي تسحب، وبدأت تفعل أشياء لم أكن بصراحة أعرف كيف أقول له لا، فلم أقل له لا، ربما لأنني كانت أرغب في هذا الأمر منذ سنوات، يعني أن أسمع عن الأشياء التي تحدث. وعندما تزوج إخوتي وجاءوا ليحكوا لمي ما حدث، كانت جالسه استمع لكل ما يقال، وفي ذلك الوقت تمنيت أن أتزوج مثلهم، وأن يحدث لي نفس ما يحدث لهم، شيء لا يصدقه أحد أبدا. وكانت بصراحة سعيدة جدا، سعيدة بالأشياء التي تحدث، وكانت أتصنع أنني نائمه لكي يفعل كل ما يفعله. وسكت ومرت الأيام، وفي اليوم التالي وجدت أنه يطلب مني نفس الموضوع، أن ينام هنا فوق لأن الجو تحت بارد جدا. وكانت أيضا كانت أعرف ما الذي سيحدث، وخرج. وبعد قليل تصنعت أنني نائمه مرة أخرى لكي اتركه يجرب مرة أخرى، وأنا أيضا أكون سعيدة. لكن هذه المرة زاد الأمر وانتشر في كل مكان، وبدات يدي هنا وهناك يمينا ويسارا فوق وتحت، والرمان في يده، وابتدأ يفس منه ويأكل، وحتى كمان حتى الحتى لي ما كانش ينفع، راح هناك وزارها هي كمان، وابتدى يدوق إرسالها، وأنا كل ده نائمه. ولكن تعبيرات وشيء كانت خايفا أنها تفضحني، لأن كان باين علي قوي أن أنا حسة بكل لي بيحصل. وفضل هو يروح يمين الشمال، يعني دي تدخل في أماكن ما عرفش أزاي. كانت بحس بكده، وفضل على الحال ده طول الليل لحد ما هو خلاص، وأنا كمان كانت جبت أخرى خلاص، وما كانتش عارفه اعمل ايه. الموضوع كان بيزيد، وكل يوم تعلقي بالموضوع يزيد، لدرجه ان اليوم لي كان ما يطلعش، يعني ناحيتي. كانت اعمل اي حاجة واقعد اساله كتير، لو الجو برد تعال هنا علشان يطلع ويعمل لي بيعمله. انا مش عارفه اعمل ايه، انا بقيت متعوده عليه زيادة عن اللزوم، ومش عارفه الحالة ده هرسي على ايه ولا ايه لي ممكن يحصل بكره. علشان كده انا جيت لكم وحكيت لكم قصي، يمكن لما تفيدوني تقولوا لي اعمل ايه واتصرف ازاي. انا فعلا مش عارفه، ويا رب انتم تلاقوا لي الحل وفي اسرع وقت، وانا عارفه ومتأكده ان انتم في أسرع وقت هتقولوا لي اعمل إيه وتصرف أزاي. وأنا إذا كان عليا أنا مش عايزه الموضوع يخلص، لا بالعكس، ده أنا عايزاه يكمل وعلاش أنا كده. أنا هستن كل التعليقات بتاعتكم واكرهها كويس.